تابعونا على يوميات صعيدة مصر. لا في التليفون ليه؟ مش انا بقول لك الناس جم النهارده واتكلموا. مش سامع حاجه، ارفع صوتك يا ورده. عايزه ايه؟ ام الولا جات وقالت عايزه تخش. لا انا مش موافق على الجوازه دي يا ورده. بعد 3 سنين؟ مش هجوز بنتي انا في اسكندريه. ليه؟ كده مزاجي. مزاجك؟ عشان جهزوا وخلصوا وعايزين الليله تلم. لا مش قادر تجيب الفلوس اللي في البنك انا عندك. بصراحه العريس ده مش لازم نزورش. طب مال هتجوزها لمين؟ انا هديها لابن اختي. ولا ابن اختك ولا بنت اختك. ايه انت هتمشي كلامك عليا يا ورده ولا ايه؟ لا انا البنت مش عايزاه. وانا مش موافق يا ورده. والبنت ما هيش عايزه الولا ابن اختك. انا مش موافق ومش هجوز بنتي يا ورده. خلاص خليها قاعده جنبك خليها. انا هجوزها لابن اختي. خد رايك. بنتك بتقول مش واخده هو الولد ابن اختك ده. وانا مش نازل لي من زور يا ورده. ما كان من الاول. رابطها ليه بيه بالدبل؟ يعني انت مصممه عليه يا ورده عشان هو قريبك؟ لا مش قولة قريبي. امال ايه يا ورده؟ البنت هتروح في عيشه وراحه وترتاح هناك. طب سيبيها يا ورده. مع اخوالها. بص يا ورده انا اختي مكلماني عنها. طيب ما قلتش لبنتك ليه؟ اديله حاجته. بنتك اسالها. اديله حاجته. لا انا مش مديها، انت اقعد بقى. رن عليه واقعد بقى. رن عليه واديله حاجته. كان بيجي يجيب الجاتوه هو جاي ويجيب الحاجه الساعه ويجيب تديله كل حاجه. ياخد كل اللي دفعه يا ورده. ايوه بس أنا يعني مش جاهز مديله. بتاع 10000 جنيه. بعد كده يا حبيبتي احنا دلوقتي مش معانا نجوز البنت يا ورده. ما معناش ليه؟ ليه؟ شويه كده. ليه؟ والفلوس اللي في البنك شايلها لمين؟ يا ورده انا عايز اجيب عربيه يا ورده. عربية ايه؟ عربيه يا ورده. جهز بنتك واسترها وبعد كده نفكروا في العربية. انا مش هجوزها ده يا ورده. طب ما قلتش ليه من 3 سنين؟ نصيبها كده يا ورده. ويجي ويخش ويجيب اكل ويجيب ده ويجيب ده. انا ما اقدرش ازعل اختي يا ورده. طب وانت ما تزعلش اختك ولا نزعل اخواتي؟ والله يا ورده احنا الرأي رأي البنت. من انا بنت متعلمة. افسخ الخطوبه يا ورده. رأي بنتي هو اللي يمشي. رأي بنت. خلاص استنى 3 سنين يا ورده. يستنى 3 سنين يبقى 6 سنين. ليه؟ وانا مزاجي كده. انا مش نازل. لا انا حابه اطلبهم وييجوا يعملوا قعده واللي ليه جنيه عندك ياخده وما تفضحناش اكتر من كده. يا ورده بلاش فضايح. يا ورده انت اللي بتفضحيني. انت بس اللي هتتصل بالحاج عادل وتقولوا له تعالى شوف وتعالى شوف. ايه يا ورده؟ ما اخوي انا بنتي يا ورده. ارن على اهلك هنا افضحك. افضح عيالك هنا، افضح عيالك مع اخواتك ومعاك. افضحك يعني. البنت لسه صغيره يا ورده. طيب لسه صغيره 18 سنه صغيره. ليه؟ هي غاويه تعليم يا ورده. اسالها. هي غاويه تعليم. ما هي خدت كده ثانويه عامه. حلوه قوي كده. لا انا لازم اوديها الكليه يا ورده. من ايه؟ هي هتروح الكليه يا ورده. من ايه بتشحت؟ من ايه؟ ما انا يا ورده هصرف عليها. انت بتصرفي يا ورده على حاجه؟ هتصرف على مين؟ انت لا بتصرف لا على واد ولا على بيت. انت بتصرف على مزاجك الخربان ده. اهدي يا ورده اهدي بس. انت شدي له تليفون. انا تعبت. وقولي له انه مش موافق على الجواز. طيب مصطفى اصلا بيقول لي مش موافق على الجواز. طب فرضنا اختك خدتها، مش هو عايز فلوس برضه؟ عايزه تجيب لها حاجه ولا هتديها لاختك بشنطه هدوم هتعيرني؟ لا طبعا مش بشنطه هدوم. ده اختي. هتجيب لها شنطه كمان. اختي يا ورده هجيب لها. اختك ايه تشحتها يعني؟ بس الكلام بعد 3 سنين هتكون جهزت نفسها لا انا بنتي ما تقعدش مع ابن اختك مخطوبه 3 سنين. التاني ما كانش بيجي الا كل اللي في العياد وبعدين. عشان قريبك يعني؟ لا مش قريبي. امال ايه يا ورده؟ ده هو اخو مرات اخويا. بس راجل محترم ومحامي قد الدنيا وعنده مكتبه وحلو. بنتي هتروح هتكمل معاه كليه هناك. طب خلاص يا ورده. هنا اخركم الثانوي. خلاص يا ورده انا بصراحه مش نازل لي من زور. طب ما قلتش كده ليه لاخويا؟ ايه؟ ما قلتش لاخويا كده ليه؟ ما هو لما يجي هقول له. طب خلاص شد له تليفون يجي هي لك. فين قالت لك انا عايزاه يا ورده؟ بنتك قالت عايزاه. موجوده اهي. شد تليفون. انا مش موافق بصراحه. مش طب ماشي مش موافق. مش كفايه امها يا ورده. مش عايز اديها اسكندريه يا ورده. امها مالها؟ مش غاويه شاربه قرفك. امها شايله بابا على راسها منك. امها مستحملاك ومستحمله اخواتك وقرفك. ليه؟ احنا مستحملين. ناقصنا ياما يا بابا. ايه اللي ناقصك؟ ناقصنا ياما. ايه اللي ناقصك؟ ناقصنا ياما. ولا ايه؟ ايه اللي ناقصك يا ورده؟ بقول لك ايه؟ ايه اللي ناقصك؟ اوعى تطير البرج اللي في دماغي. ابقى اعملي لي قهوه يا ورده. ما بعملش قهوه. بقت لك خدامه. اعملي لي قهوه يا ورده. قهوه لما تهري بطنك. طب روح من اهري خلاص. ايه البنت بقالها 3 سنين متنيله على دماغك ودماغها. هتفضحونا انت وبنتك. بقول لك ايه؟ ما تقولش حاجه. انت جبت الاخر. قريبك ده شحات. محامي يا حبيبي. طب وايه يعني محامي؟
محامي مش صايع بتاع النسوان ولا خمره. طب وايه يعني محامي؟ ابن اختك صايع. ابن اختي لكن عنده ارض وعنده صايع. عنده ارض. ابن اختك عنده صايع. ارض وعنده فلوس. عنده ارض وعنده فلوس. في عين الصح تحط الضه ضايع. هو عنده ايه؟ هو عنده ايه؟ يدكم هو القرف. عنده ايه؟ قريبي. عنده عمارته قاعد فيها، وراجل محامي عنده مكتبه، وراجل محترم، لا هو صايع ولا بتاع قهاوي بقول لك ايه؟ بقول لك ولا ايه يا بتاع حبيبتي؟ بقول لك ايه. بقول لك ايه انت. تابعونا على يوميات صعيدة مصر.